اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. ربنا يسعد اوقاتكم ويجعل الخير والرزق ما بين ايديكم ويحقق لكم كل اللي بتتمنوا في حياتكم يا رب، اللهم امين. ربنا يحسن ما بين ايديا وما بين ايديكم. النهارده اليوم السابع لعمر الكتاكيت بتاعتنا، ما شاء الله تبارك الله. بصوا الجمال والحيويه والنشاط، الله اكبر. كمان الفراخ ابتدت تريش النهارده الكتاكيت بتاعتنا ابتدت تريش النهارده طالعين من المكان اللي هم كانوا فيه، يعني بقى ابتدوا كده يطيروا. بس ما شاء الله حجمهم ووزنهم حلو جدا. طبعا مخلصين اكل وميه ومخلصين كل حاجه، على طول هناكلهم بقى. نعمل الوصفه بتاعه الاكل بتاعتهم، او نحط لهم العلف وعليه البيض بقى، وكمان نغير الميه بتاعتهم. انزل لهم بالعلف على طول. زودت لهم الكميه النهارده شويه، علشان امبارح كنت حاطه لهم اكتر من كيلو، لقيتهم خلصوه. النهارده بقى زودنا الكميه كده شويه. ما شاء الله عليهم، كل ما يكبروا كل ما يشدوا في الاكل اكتر. حبيبتي اللي كانت بتسال احنا هتاكلي الكتاكيت بالليل ولا بالنهار؟ الكتاكيت تاكل بالليل وبالنهار وفي اي وقت. كتاكيت غير الفراخ الكبيره، ان تاكل في اي وقت وعلى طول يكون الاكل قدامها، ويفضل ان على طول يكون العلف قدامهم. بس هنحط كده شويه كركم. طبعا هم مستعجلين مش صابرين. شويه كركم كده، وكمان البيضه هنحطها على العلف وبس. خلاص مش هعمل اي حاجه تاني النهارده. طب ثانيه واحده بس، اهدوا عليا. هم خلاص دلوقتي كبروا بقى، مش محتاجين بيض ولا اي حاجه تاني على العلف. فخلاص كده اخر حاجه النهارده. بعد كده بقى نزود كميه العلف برضو اكتر، وهنزل لهم بقى العلافه، عشان الصينيه دي اللي هما بياكلوا فيها مش هتنفع اني اخليها لهم يعني اكتر من كده. بينكشوا العلف على الارض وبعدين بيرجعوا ياكلوه. عمر اسبوع ولسه الحمد لله دلوقتي لحد دلوقتي ما فيش اي اعراض لاي مرض ولا اي حاجه. طبعا مش هيبان في العمر ده الا بعد عمر ال10 ايام. ممكن بعد عمر ال10 ايام يبان الكوكسيديا، او اللي هو الاسهال اللي لونه احمر ده. فلا قدر الله لو ظهر نعالج بقى على طول. لو ما ظهرش، هو الفراخ دي عشان نشيطه كده وبتروح وتيجي وبتنكش، يعني ممكن ما يظهرش عليها اعراض الكوكسيديا بدري، على عكس الفراخ البيضة يعني. وممكن تظهر بقى الله اعلم، فعلى حسب بقى ما الحاجه اللي تظهر عندهم انا اعالجها ان شاء الله باذن الله على طول. الفراخ دي بقى نوعها ايه؟ دي بلدي مشعر. هو بلدي مشعر اللي هي حلوه كده لانتاج البيض وجميله، وبترمي لحم برضه. يعني ما شاء الله عليها فراخ حلوه جدا جدا. ما استخدمتش لحد دلوقتي اي ادويه. وكمان عندهم يعني في بعض منهم اللي هو عنده اسهالات، بس ده اصلا بيبقى طالع كده من البيضه وهو عنده اسهالات بسبب الحر. ممكن يدي شويه اماريزول او فلاجيل، لكن مش اكتر من كده. يعني مفيش اي حاجه ممكن تخوف. يعني لو نلاحظ كده ان في بعض الكتاكيت كده واحد او اتنين عنده اسهال، لكن ده عادي جدا، ده مش مرض يعني. ما شاء الله. بصوا حجم الكتكوت تبارك الله. يعني بصوا كمان كله حيوية كده، ما شاء الله تبارك الله. الله أكبر. أروح بقى أغير لهم المية علشان هيخلصوا أكل طبعا وعطشانين، وأصلا المية خلصانة من بالليل قدامهم. هيخلصوا الأكل عايزين يشربوا على طول. ما شاء الله حاطط لهم المية أهو، وابتدى على طول يشربوا. طبعا اللي بينكشوه ده كله هيرجعوا يلموه تاني وبياكلوه. يعني بصوا للأسف طبعا الارض وكده ممكن ياكلوا عليها فيتعبوا مني بدري بدري. علشان كده عايزه انزل العلافه، وكمان عايزين نرفع بقى مناعتهم الفتره الجايه دي ونهتم بمناعتهم اكتر. عشان قصه اني اجيب تحصين او حصن من عند الدكتور البيطري، يعني جربت قبل كده كتير جدا تحصينات مع الفراخ من هي وصغيره لحد ما كبرت، لكن التحصينات بتاعه الدكتور البيطري ملهاش اي فايده. بس دول اللي احنا نقدر نعمله معاهم، ان احنا بقى نشتغل على المناعة بتاعتهم، لو نرفع بقى مناعتهم ونهتم باكلهم ويبقى يعني امورهم تمام. غير كده اي تحصينات من الدكتور البيطري ما بتجيبش اي نتيجة نهائي. لا تحصين حقن ولا مصل ولا اي حاجة خالص بتجيب نتيجة في التحصينات اللي هي بتاعت الانفلونزا والنكاسي والكوكسيديا وكل الكلام ده كله. وطالما احنا عازلينهم بعيدا عن اي طيور، يعني بنربي كل نوع طيور لوحده، وان شاء الله باذن الله كده مش هتكون في اي مشاكل.
نقوم بقى ونسيب الكتاكيت علشان تاكل وتشرب، ونروح بقى نشوف بقى الطيور بقى ونشوف اخبارهم ايه. وقلنا بقى نبص بصة على الحمام بتاعنا. طبعا لنا فترة مستنيينه علشان يشتغل او علشان يبيض، بقالنا كده كام يوم، يعني حاسة كده ان في تطور ان شاء الله. النهارده اكيد كده ممكن يشتغلوا. الحمام ده اللي هو بيتخانق والحمام اللي واقف ده كله ان شاء الله باذن الله هيشتغل. اللي في القفص هناك دي برضه هتبيض ما شاء الله تبارك الله. هنا بقى في واحدة اهي منهم باضت ما شاء الله، وكمان هنا برضو واحدة حلو ما شاء الله تبارك الله. الصغيرين بقى اللي معانا من الأول ما شاء الله. كنت جمعت زغلولين هنا جنب بعض بعد ما مات زغلول كده من اللي هنا، وجمعت زغلول كان هنا برضو جبته معاهم ما شاء الله. حضناهم الحمامة حلو ما شاء الله عليهم، شكلهم حلوين يعني. هو طبعا واحد كبير وواحد صغير، لان الصغير ده هو اللي كنت جايبه من الناحيه التانية يعني، وكان صغير جدا، بس هو كبر دلوقتي يعني وكويس. طالما مأكلاه ومهتمه بيه يبقى خلاص ما شاء الله تبارك الله على الحمام. هنحط لهم دلوقتي يفطروا علشان معظمهم سايب الاماكن بتاعته، يعني في بواقي اكل قدامهم، لكن طبعا مش عايزين دايما الاكل يكون قدامهم خصوصا الحمام. طبعا الفترة دي علشان كل الحمام عاوز يشتغل، فبصوا تلاحظوا كده ان في دربكة في المكان. الوضع كده مش امن يعني، كل الذكورة بتضرب في بعضها وبتضرب في الاناتي والامور مش مستقرة، فان الحمام يشتغل كله مرة واحدة مع بعض ودي مشكلة برضو يعني. بصوا كله بيضرب في بعضه وبيضرب في الاناتي برضو في نفس الوقت، ونلاقيهم برضو ممكن يتخانقوا على الاماكن. يعني هنا دي بيضة وهنا عايز الحمام التاني يبيض تحتها، فممكن يضربوا في بعض ويحصل مشاكل يعني. اصلا البيض اللي هم هيبيضوه ممكن يبوظ. فالحمام ده برضو على قد ما هو حلو انتاجه كويس برضو، لكن مشكلة برضو. واكبر مشكلة بقى ان يكون في ذكر زيادة في المكان. يعني عندي الذكر ده زيادة في المكان، فتقريبا كده هو ملخبط الدنيا كلها، فانا هحاول امسك الذكر ده واطيره، لان تقريبا كده بيضرب في كل الانات اللي موجوده في المكان والذكوره بتضرب فيه اهو. مسكته اهو، مش اول مره الاحظ ان هو بيضرب في الاناتي ومهدده يعني. في واحده هنا كانت راقده على البيض تقريبا ما مخليهاش تنام على البيض اصلا، فناخد الذكر ده كده واطيره كده، هو ملهوش لازمه في المكان. بالعكس هيكون بقى مضر لباقي الحمام يعني. احنا احسن حل بقى ان احنا نطيره. طبعا شاطر خالص الفترة دي. بصوا العلف اللي انا حطيته معاكم امبارح قاعد قدامهم، حطيت لهم بواقي اكل البيت كده فيها بطاطس وبصل، اكلوا منه، باقي الدور قاعدة قدامهم. حط لهم كده شوية علف علشان يشتغلوا بدري، بس كده معانا ويقعدوا فترة على ما يشتغلوا. هنغير لهم المية ونشوف بقى الطيور. نشوف البط بتاعنا ما شاء الله بسم الله، عكعكين الدنيا مية. طبعا هو البط ده هواية عنده، غرق الدنيا مية كده. لسه صغيرة برضو عليهم، وخايفة اطلعهم من بره علشان الشمس، بس هما زودت لهم نسبة العلف الفترة دي يعني، فحاسة ان هما يعني افضل من الاول. كانوا بيعضوا في بعض جامد جدا. كل ما نزود نسبة العلف في الاكل بتاعهم كل ما يكون افضل عشان الافتراس. في اخر اليوم برضو بحط لهم كده طبق علف يعني صافي من غير اي خلطات. في اخر اليوم ما ينفعش اصلا اني انزل حاجة مبلولة ليهم يعني. هنسيبهم بقى علشان ياكلوا ونروح نشوف الروم. كده صباح النهارده كويسين الحمد لله، مفيش اي حاجة ماتت منهم. يعني طلعت امبارح اخر اليوم برضو بصيت عليهم، امورهم تمام يعني الحمد لله. هو كان بس علشان الحر، اليومين اللي عدوا كان حر شديد جدا جدا،
فمات منهم واحد من الصغيرين، انما هو اموره تمام دلوقتي الحمد لله يعني، الكبير والصغير ما شاء الله تبارك الله. كان جالي سؤال، السؤال بيتكرر كتير جدا طبعا على الرومي. الرومي هو مشكلتين اتنين بس اللي يواجهوه، انتفاخ الوجه وكمان الجدري. كان حد منكم بيسأل عن انتفاخ الوجه. انتفاخ الوش عند الرومي او ان هو يورم كده في وشه، ده لازم نسحبه بسرنجة، او بقى اللي هو نفتح ونفضي الحاجة اللي هو السائل اللي في الوش ده. وبعدين بقى ادهن بمضاد حيوي، اللي هو كريم مضاد حيوي يعني، ادهن بيه. ولو امكن اي نوع بقى مضاد حيوي في المية بتاعتهم، اي نوع مضاد حيوي انزله في المية بتاعتهم. الطريقتين للجدري والانتفاخ الوش هما الاتنين نعمل نفس الطريقة. بس الجدري ادهن على طول الوش واحط له بقى المضاد حيوي في المية، ادهن الوش بمضاد حيوي من الصيدلية البشري، اللي هو اي نوع مضاد حيوي. عندنا انواع كتيرة جدا، مراهم يعني او كريمات. دي افضل طريقة نعالج بيها الجدري وانتفاخ الوش عند الرومي، يعني دي افضل حاجة يعني نعالج بيها. مضاد حيوي على الوش والمضاد حيوي في المية وبس كده، مدة 3 ايام 5 ايام على حسب بقى المشكلة اللي عندي. المهم اني لو عندي عدد كبير اعزل بقى الحاجة اللي هي مصابة، اعزلها في مكان لوحدها. بص اديك ابتدى كده ينفش ريش، ما شاء الله. خير كده ان شاء الله برضه، ان شاء الله يطلع يعني ديك كويس كده للكسر يعني والتخصيب. ومعاه 3 اناتي هنا كبار اللي هو في نفس العمر يعني، دول 3 اناتي وهو الديك. خير كده ان شاء الله باذن الله. هنا بقى نكون وصلنا لنهايه الفيديو، يا رب يكون الفيديو عجبكم، يا رب ما تكونش نسيت اختكم في اللايك. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.